نتوما المشاهدين ديالي الغاليين تبارك الله، شوفوا كي جات كرواسه واعرة تبارك الله. شوفوا هي كيتلاقى مع خوه، شوفوا تبارك الله. شاهدوا معايا المشاهدين، شوفوا الصلامي غزاله تبارك الله، جات هشيشه وفتيه تبارك الله، جات روعه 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 تبارك الله. عليكم، لاباس بخير، مرحبا بكم معايا في قناة شيوا فاطمة المغربية. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الكرواسه اقتصادية تبارك الله، ما فيهاش المقادير بزاف، واي امراة مغربية تبارك الله عندها المقادير ديال جميع المسائل ديالها في الكوزينة. بسم الله، توكلنا على الله والنبي رسول الله. عندي ربع كاس ديال الزيت، عندي نص كاس ديال سنيده بالنص، عندنا بيضة شايف معاي، عندنا فانيليا. الكرواسه تبارك الله اقتصادية ما فيهاش المقادير كثار. عندنا المعلقة الاولى، عاد الثانية ديال الخميره، عندنا معلقه ديال الزبدة. والمعلقه ديال الزبدة اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها في البداية يديرها حتى الاخر ملي يكون يطلق الكرواسه ديالو. بسم الله. نقدروا نخدموا كرواسه بالحليب، انا غادي نخدمها بالمدافي، نخدمها بالمدافي واللي عنده الحليب. دائما كنجيب لكم هادشي اقتصادي الحمد لله، ما فيهاش المقادير كثار تبارك الله. دائما كنقلب على هادشي اقتصادي، شاهدوا معايا المشاهدين، وانما ما تجريوهاش بزاف، دائما خليوها جا مع راسها، ما هي قاصحة ما هي جارية، باش كتجي كرواسه زوينة تبارك الله. انا كندير لها المية دافيه، واللي عنده الحليب ماشي مشكل يجمعها بالحليب. نتوما المشاهدين هادشي اقتصادي تبارك الله، كيجي واعر 100% تبارك الله، كتنجح الكرواسه بحال هكا. المشاهدين ديالي كنجمعها بحال هكا، غادي نجمعها ونرجع نوريكم الطريقة ديال الكرواسه كيف كتجي. نجمعها في كرواسه، وهاد العجينة خصها تجي بحال هكا خفيفة شوية، ما هي خفيفة ما هي قاصحة، باش كطلع لكم كرواسه زوينة بحال هكا. كنجمع فيها مزيان على ما تدلك ليا في يدي. هكا المشاهدين ديالي تا كنجمع كرواسه مزيان، نشوف هاد الدلك في يدي صافي، وكنغطيها تستراح وكنرجع نطلقها. هكا المشاهدين ديالي الغاليين، هانتوما جينا ندلك تبارك الله جات واعرة بحال هكا. دابا نغطيها تستراح، نخليها واحد 5 دقائق ونرجع نكمل المراحل ديال الكرواسه. العجينة ديال الكرواسه استرحت، انا دابا غنقطعها على 5 ديال الكويرات ان شاء الله. شاهدوا معايا، كويرات غير صغيرين ماشي كبيرين. دابا كنكورها تستراح بحال هكا. كورها نغطيها ثاني تستراح شوية، انا نخليها تستراح 20 دقيقة ان شاء الله، بتجيكم ساهله في الخدمة. ملي تجيو تلقاوها بالدلك دغيا تمشي تبارك الله، ما كتسيبوش معاها الصعوبات. انتم المشاهدين ديالي ها 5 ديال الكويرات تبارك الله، نغطيهم ونخليهم. غادي نغطيهم واحد 20 دقيقة وعاني نرجع ان شاء الله نكمل معكم الكرواسه. نتوما يا المشاهدين ها الكرواسه ديالنا تبارك الله خمرات، طلعت تبارك الله واستراحت، جات غزاله تبارك الله. دابا غندوز معكم للزبده. عندي هنا الزبدة مذوبه، معلقه ديال الفينو، غادي نخلطهم مع الزبدة، نص ديال الخماره. شاهدوا معاي، كنخلط المشاهدين ديالي بحال هكا مزيان، وكنبدا نورق بها الكرواسه ديالي. خطيرة تبارك الله وجميلة في كرواسه تبارك الله. ما كنعرفش نورق كرواسه، هذه هي الطريقة باش تورق الكرواسه ديالك، كتجيك رائعة وممتازة تبارك الله في التوراق. ضروري دهنوا سطح العمل ديالكم بالزيت وعاد تخدموا علينا، ضروري بحال هكا. كتبداو تطلقوا بحال هكا تبارك الله. كتخليو الكرواسه تبارك الله ترتاح واحد 20 دقيقة كتجيكم سهلة في الطلق تبارك الله. انا تبارك الله دغيا غادي كتطلق ليا بحال هكا صلاح النبي دغيا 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 تبارك الله كدوز. انا كندهن بالزبده والفينو والخميره، عطيوها حقها في الدهين باش كتجي كرواسه زوينة تبارك الله. دهنوها مزيان بحال هكا كتجي واعرة ومرقه وكتجي فيها واحد المذاق واعر صلاح النبي بحال هكا. المشاهدين ديالي اي امراة مغربية تبارك الله كتعرف دير هادشي، حنا غير كنشاركوا معكم الطريقة ديالنا بحال هكا. المشاهدين ديالي الغاليين العزاز عليا، وديروا لي abonner الغزلان ديالي ما نساونيش ودعموني معكم وشكرا بزاف. غادي ندير لها الطاويه ديال المسمن بحال هكا بحال هكا الغزلان ديالي، تبعوا معايا الطريقة بحال هكا. كنديرها على جنب، عاوتاني كنبداو بوحده اخرى بحال هكا ان شاء الله. كنطلقوا الكرواسه ديالنا تبارك الله كتجي واعرة كتجي ساهله. شوفوا تبارك الله انطلقيت تبارك الله، جات رطبه غزاله ومطلوقه تبارك الله وصلى على النبي. انتم المشاهدين ديالي الغاليين العزاز عليا، دابا كنجر غير الجناب بحال هكا من الوسط راه مطلوق. بحال هكا كنبدا نطلق، تبعوا معايا الطريقة. دابا انا غادي ندهن عاوتاني بحال هكا باش كتجي الكرواسه مورقه، كتجي تبارك الله مورقه واعرة تبارك الله وصلى على النبي. اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد. ها الاولى انا درتها في الثانية، انا دهنت عاوتاني الثانية. انا عندي نطوي نفس الحاجة عاوتاني كما درت الاولى، ها هي بحال هكا، وكندهنها عاوتاني واحد شوية بحال هكا من الفوق، غير شوية ماشي بزاف. وكنطوي عاوتاني بحال هكا، وكنطوي بحال هكا حتى كنسالي العجينة ديالي كاملة بحال هاد الطريقة، وحده فوق وحده حتى كنسالي بحال هكا. دابا كلشي عنده ان شاء الله وحده فوق وحده. اخرى غادي نطلقها باش ندير فيها داكشي اللي خدمت. نتوما المشاهدين ديالي انا غادية معاها شوية بشوية بحال هكا. دابا كنجر غير الجناب باش ما تجينيش غليظة بحال هكا، كنساليها كاملة تبارك الله بهاد الطريقة. انا ساليه بالطليق، غادي نرجع نكمل بالدهين هادشي اللي بازل لي بحال هكا. انا ساليت بالدهين وساليت الحمد لله بالطليق. دابا غادي نقاد هادشي تبارك الله بحال هكا، كلها درتها وحده في وحده حتى الاخر. نتوما تبارك الله كتجي واعرة هاد الكرواسه يا البنات، ما شاهدكمش تبارك الله كتجي غزاله. تبعوا معايا، ديروا لي اللايكات الغزلان ديالي وتبعوا معايا الطريقة كلها بحال هكا حتى الاخر. دابا انا ساليت العجينة ديالي كلها بهاد الطريقة هذه تبارك الله كتجي واعرة، وغنشاركها مع خوتي ان شاء الله حتى الاخر بطيابها بكلشي. نرتاح واحد 20 دقيقة ونرجع ان شاء الله نقطعها. انا كنرش الدقيق على هاد الرخامه باش ما يبقى ليا شي زيت في الرخامه، ونبدا نطلق العجينة ديالي بحال هكا. المشاهدين ديالي رش الدقيق كاع ما تخافوا منها. بسم الله، توكلنا على الله ونبي رسول الله. هانتوما بحال هكا تبارك الله، وكنبداو نطلقوا العجينة. المشاهدين راه بحال اللي ورقتيها تبارك الله، انت كتفرز على خوتها تبارك الله، طالعه انت تبارك الله، طالعه على اختها اللي لداخل، اللي على برا طالعه على اللي لداخل تبارك الله. انا دابا كنطلق فيها، ما تخافوش منها نهائيا، كطلع واعرة صلى على النبي. كنبدا نقلبها عاوتاني بحال هكا حتى كنقاد العجينة ديالي مزيان. هانتوما يا مشاهدين تبارك الله صلى على النبي. انت كتقاد وانت كتغبر العجينة ديالك باش ما تلصقلكش على الرخامه اللي كطلق عليها. هانتوما تبارك الله بحال هكا كنقادها، نطلقها مزيان بالدلاك ونرجع ان شاء الله نشاركها مع خوتي حتى الاخر. تبارك الله راه قطعناها بالمسطره، كيجينا العبر هو هذاك مقداد، الموس كيخسر لينا العبر. دابا المسطره كتعطينا العبار مدقات تبارك الله، 5 سنتيم في الوحدة تبارك الله. هانتوما شاهدوا معايا المشاهدين، 5 سنتيم في الوحدة. المسطره تبارك الله كتجيب العبار واعر. انا بديت كنلون الكرواسه هكا تبارك الله. احنا غاديين معاها دابا كلها بهذه الطريقة هذه تبارك الله. اللهم صل على النبي. نتوما كتشوفوا معايا المشاهدين ديالي، راه كل شريط كنخرج منه 2 كرواسات. المشاهدين ديالي الغاليين العزاز عليا، تبعوا معايا الطريقة بحال هكا. صلى على النبي. دائما قطعوا الكرواسه بعيدة على التلويه بحال هكا باش كتجيكم اللويه ديال الكرواسه واعرة بحال هكا. وكندير هاد التلويه هذه اللي كتبقى كنديرها لتحت بحال هكا باش الكرواسه كتجي باركه على ديك التقطيعه. تحشي الكرواسه لتحت، هاد اللويه هذه دائما تجيكم لتحت. انا كنساليها كلها بهاد الطريقة هكا، نديرو هاد الشكيليطه بحال هكا وكنقادو بحال هكا. المشاهدين ديالي كتجي واعرة تبارك الله. غتقطع الكرواسه ديالنا قديناها تبارك الله، وملي عاد تخمر غادي ندهنها بالبيض، ندخلها الفران طيب وغندينها لخوتي. كي جات الطريقة ديال الكرواسه كتجي معتبره، كتجي رائعة للمشاهدين ديالي الغاليين العزاز عليا. بغيتو الكرواسه ديالكم تخمر، غادي تشعلوا الفران تخليوه يسخن شوية دفا، وعاد تطفيوه وتدخلوا الكرواسه ديالكم تسخن وكتخمر تبارك الله دغيا. هذه الفكرة هذه كنديرها انا في داري وكنعطيها لكم نتوما يا العيالات، ديروها في ديوركم وديروا لي abonner ودعموني معكم، والشكر لكم بزاف بزاف. شاهدوا معايا المشاهدين، عندي هنا واحد صفر بيضة مع شوية د الخل، خلطته مع الخل. دابا عندي به كرواسه اللي عندها لها ندخلها الطيب تبارك الله. شاهدوا معايا طلعت تبارك الله غزاله هاد الكرواسه، صلاة على النبي، خمرت على خاطرها تبارك الله، جات رائعة. مازال عاد طيب ان شاء الله نشاركها مع خوتي. حتى الجناب هاد الجناب ديال الكرواسه باش ما يبقاوش بيضين، هاد الجنيبات هادو اللي كيبقاو زوينو بحال هكا. تبعوا الطريقة هكا تبارك الله، كتجي كرواسه كلها حمراء تبارك الله زوينة. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين ديالي، تبعوا معايا الطريقة حتى الاخر. نكمل الدهن كامل بحال هكا وعادي نشعل الفران ندخلهم يطيبوا ان شاء الله، ونشاركهم مع خوتي حتى الاخر كي جات الطريقة ديال الكرواسه. شعلت الفران، سخن الفران ان شاء الله بحول الله الرحمن الرحيم. دخلت الكرواسه ديالي طيب، وملي عادي طيب غادي نشاركها مع خوتي ان شاء الله حتى الاخر. وديروا لي abonner ودعموني معكم الغزلان ديالي، وشكرا بزاف. نتوما يا المشاهدين ديالي الغاليين تبارك الله، شوفوا كي جات كرواسه واعرة تبارك الله. شوفوا هي كيتلاقى مع خوه، شوفوا تبارك الله. شاهدوا معايا المشاهدين، شوفوا الصلان غزاله تبارك الله، جات هشيشه وفتيه تبارك الله، جات روعه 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 تبارك الله.